صلوا ترى ذائق مناجاة الإله، على الوسايد ما يغبط الراقدين. يا وشباب النوم دام ان الصلاة خير من النوم تكرر مرتين. اللي بقى له شايب يخبط بعصاه في باب حوشه قائل يا مسلمين. صلوا ترى ذائق مناجاة الإله، على الوسايد ما يغبط الراقدين. شايب جبلها الله على حلم وانا، ذو سمت ذو حكمة وذو دين ورزين. يسرف في بر العود ماجور وترى عقب كفنه يلف حوله لفتين. ما ينفعه فوق القبر الارخاء على معلاق قلبه والدمع والمنكبين. من يذكرون ابوه من ضمن الدهاه ما هو بسالم من مكر ابا الحصين. المرقب النواف بالظلم تحشاه ملط الوجيه الغام لين يروح طين. ارقع علو يا خاطري لكنها حلو الخشم مدعاة نقص الاكسجين. سير علي بعطيك حكمه كوصه مصابها مجلد رياض الصالحين. لو ما رقت عنز الشعيب اطول صفة مكلت من عذوق النخل ام القرين. يعني لا خابت هقوة الطيب خطأ انه يعالج خيبته بالسبرين. تبتر يدي عنوش عذر ما هراه الا انه ما جاني ولو انه سمين. الله يغنيني عن بنوك الغناه تعطي وتاخذ ضعف ما تعطيه دين. قهوة مدير البنك عندي من يباه قلت التفت لي قال فيها كافيين. ما عاد باقي من ملذات الحياة بعد كلام الله وبر الوالدين. الا حديث المترف اللي لا رواه تلفتت يمه قلوب السامرين. الحب ضيف الا قلط على عشه ما ياكل الا من كبود العاشقين. وجدي على الليلة وهبني من شفا حبه وعلكت مستكه قال انت وين.